بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين، نبينا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تكونوا بخير ويلقاكم وصفاتي بخير وبصحة جيدة إن شاء الله يا ربي. إذا اليوم عندنا وصفة خفيفة ظريفة، مقاديرها في كل بيت، تقدر أي وحدة ديرها لأطفالها، لزوجها، لأمها، لبوها، لخاوتها، لعائلتها، صاحبتها، جارتها، تفرحها بها، يعني بدون ما تكلفهاش، تكلفها حاجة قليلة برك، وتقريبا كل المقادير موجودة في كل بيت. إذا اليوم غادي نديرو تورتة شوكولا بمقادير بسيطة وبطريقة يعني مختلفة عن الطرق اللي مدارين نديرها لكم. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها كامل يا ربي. ما تنسونيش بالضغط على زر ال j'aime، راني محتاجه للدعم تاعكم. ديروا لي abonner، partage، commentaire، فضلا وليس امرا. المهم اذا بمقادير بسيطة وب 12 حبه بيض درت زوج تورتات، درت واحدة كبيرة وواحدة صغيرة. اذا انا غير بغيت نوريكم وبغيت ن partager معكم، خاصة بنياتي المبتدئات اللي راهم هذا وين مساكن راهم يدخلوا المطبخ ويبغوا يجربوا ويبغوا يديروا هكا يفرحوا الاب تاعهم ولا الام تاعهم، ولا وحده تاني متزوجة جديدة بغات تفرح وليدها صغير ولا عجوزتها ولا راجلها. اذا قلت نوريكم وان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة. زينتها كذلك بصوالح كانوا في الحق صراحة كانوا في الدار، يعني تاني شكل بسيط جدا، وخرجت لي انا عجبتني بزاف بزاف. و déjà راني والفت ناكل غير التورتات تاع البيت، هادو الكيكات تاع البيت فقط، مانيش نبغي نشري من برا. au moins نعرف la date تاع وين صنعت وما تكونش قديمة. كاين محلات الله يسامحهم يبيعوهم مقدم، انا مانيش نفسي ولا المهم، ومانيش شاف كذلك، انا غير انسانه عادية، يعني نسلكها شوية في الطبخ. بغيت نعاونكم وتعاونوني نتوما كذلك ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم ب 12 حبه بيض، درت هاد الزوج تورتات، عجبتني بزاف بزاف. و même الناس هذه خدمتها لوحده حبيبتي، وهذه خدمتها لولدي صغير، اذا عجبته وفرحوا بها بزاف بزاف بزاف، وجاتهم بنينه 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 لدرجة ما تصوروهاش. اذا دروك نبداو بالمقادير، وان شاء الله نعطيكم مقادير مضبوطة وتجربوها كامل في بيوتكم وتفرحوا ان شاء الله، وتردوا لي خبر في ال commentaire كما قلت لكم. اذا هذه التورتة تحتاج وليدي ربي يحفظه لي، والتورته الاخرى قلت لكم تاع حبيبتي دارتها زوجها ولا ولدها ولا مش عارف. المهم زينتها قلت لكم بشوية حلوة شريتها من سوبيرا، و crème chantilly اللي راهي دايرة حاله، طلعتها بشوية chocolat noir. اذا وكانت عندي شوية توفيا، عندي شوية هذيك super crème ولا des courgettes تاع شوكولا، وهذوك الحبيبات تاع ال gaufrette، هذا مكان. والمقادير الاخرى هي البيض والزيت والسكر والكاكاو والفرينه والخميره الكيميائية، يعني ماهيش حاجة زعما اللي تكلف. وخير من اللي نروحو نشرو حاجة ب 120 100. اذا من احسن نديروها في بيوتنا وتجينا شابه وتجينا هايلة، وثاني كذلك المنظر شباب بزاف. الاسماء كتبتهم بالسيليكون، عندي السيليكون تاع الحروف كتبت به الاسماء وجات روعه، ان شاء الله تعجبكم. انا tellement عجبتني صورتها بزاف وما عرفتش روحي بلي صورتها بزاف كاميرتها بزاف. حتى دروك من جيت ندير نقول لكم المقادير راني نشوف فيها اي طويلة. اذا نبداو هنا مباشرة في ال pétrin. ندير 12 حبه بيض، ندير معها قرصة ملح ونخليها تطلع. البيض طبعا بعد ما نغسلوه، خاصة يعني بعد وصية الرسول صلى الله عليه وسلم اللي يوصي ويأكد على غسل البيض، نغسلوه كامل ونخلوه يقطر ومن بعد نستعملوه عادي. قلت لكم طلعت البيض مع قرصة ملح. غادي ندير لهم كاس تاع سكر ونص، كاس ونص سكر. شوفوا كي طلع. نزيد لهم مشي نص كاس، هي قل من نص كاس، يعني نص كاس نقصو من صبع تقريبا 20% من الكاس ولا 30%. اذا زدتها لهذا الخليط تاع البيض وطلعتها. شوفوا البيض كي طلع. هنايا راني مغربله كاس ونص فرينه، والنص الباقي تاع الكاس الزاوج درتو كاكاو، ودرت معاهم زوج مغارف مايزينا. نعاود لكم، درت زوج يعني درت كاس ونص فرينه، كاس ونص فرينه. النص الثاني اللي بقى من الكاس عمرته كاع كاكاو، غير من الفوق درت زوج مغارف مايزينا وواحدة خميره كيميائية. درت كاس ونص فرينه، النص الباقي من الكاس الزاوج، يعني ندير كاس فرينه والنص الباقي تاع من الكاس الزاوج تاع الفرينة عمرته كاكاو ودرت له وحده خميره كيميائية وزوج مغارف مايزينا. اذا ضفتهم للخليط تاع هذاك البيض، ونقعد نطلع ونهبط، نطلع ونهبط ب spatule حتى لي خلطتهم مع بعض. تيضل القوام تاعو مثل القوام تاع madeleine ولا مسكوتشو ولا. اذا ننصح كل واحدة عندها الكاكاو البني الغامق هذاك تستعملو احسن. انا ما عنديش، ودرت لها كذلك l'arôme chocolat. اذا ما عنديش هذاك الكاكاو الغامق، عندي غير الفاتح استعملته. بس من الاحسن ديريه في ديري له الكاكاو الغامق. هنايا جبت les moules تاع الكوشة هذوك، درت واحد كبير وواحد صغير. فرشت فيهم ورقة طهي ودهنتهم من الحاشية بالزيت. اذا ال moule الكبير شفتوا شحال درت الكمية، يعني حتى اللي ولا في النص، وال moule الصغير كذلك. نديروهم يطيبوا في الكوشة. الكوشة لازم تكون يعني سخناها، درناها تحمى، ونشعلوها على 180 درجه. انا نشعل قلت لكم من الفوق ونقص شوية من الفوق، نشعل من تحت ومن الفوق ونقص لها شوية شوية من تحت ومن الفوق ونخليها طيب، ماشي غادي تستغرق لي وقت طويل. هنا استغرقت يا ربي نظن 25 دقيقة. هنايا درت زوج كيسان غبرة الشانتيي، وذوبت وحده شوكولا مينا noir، زدت معاها كاس حليب وخلطتها، يعني وتكون باردة، خليتهم بردوا شوية وخلطتها مع الخليط مع غبرة الشانتيي، ونحاولوا نطلعوهم باش تجينا الشانتيي تاع الشوكولا. اذا هنايا راهم les moules تاوعي وجدوا، نحاولوا نشربوهم بالحليب باش انا ما يجونيش حلوين بزاف. نبغي نشرب بالحليب ونشربهم بزاف بزاف. اذا هذه الصغيرة وهذه الكبيرة. اذا شربتهم، درت كريمة الشانتيي، عاود درت النصف الثاني وشربته، وعاود درت لهم crème chantilly وفوت عليها ساير داير. هنا ما عنديش هذاك اللي lissé الكريمة، نحاول نشريه، مازال ما شريتوش. اذا يعني كيما قلت لكم التورتة كامل غلبتها بكريمه ال chantilly، chocolat noir ذوبتها، ومن بعد راني نفوت فيها من الحاشية. شوفوا تاع هاد التورتة باش تبان بلي الشوكولا راهي دايبه، يعني رانا دايرين شوكولا وراهي دايبه. هذه راهي ماشية بزاف les tartes. اذا مباشرة المقطع راح لي. هذه التورتة بعد ما قطعناها درك نوريكم الشكل تاعها ونشرح لكم طريقه التزيين. هذه تحتاج وقلعنا منها morceau. هنايا هاي التورتة تاعي، شوفوا كي جا الشكل تاعها. كيما قلت لكم درت ال chocolat noir وخليت هذاك الشغل تبان دايبه من الحواشي. شونتي درت بها les rosaces. قبل ما ندير les rosaces جبت moule دائري وقسمت الدائرة بنصفين، درت توبيا ودرت درت هذاك décogel تاع الشوكولا، super crème تاع الشوكولا. هنا تاني قسمتها على 4، هذه تحتاجو. اذا وهذيك الشونتي درت وفي الحاشية درت chocolat noir عادي، درت chocolat noir عادي في الحاشية. هنا كيما في الدائرة قلت لكم درت super crème ودرت توبيا. الاسماء والحروف كتبتهم قلت لكم بالسيليكون، عندي سيليكون تاع اسماء. كتبت عبد الله، وهذيك كتبت تاجو. والتزيين انتي حره في التزيين تاعك. انا درت هذوك les boules تاع gaufrette تاع الشوكولا، ودرت حلوة تاني تاع الشوكولا، بغيت نخليها غير ذوق الشوكولا والحليب والنيسلي، يعني تما لك ما بغيتش نزيد نخلط. جبت شوكولا عادية وزينت بها. هذه تاع ولدي درت له ورده بيضاء وكتبت له تاجو وزينتها بحلوه شوكولا هنايا عادي، هذيك شوكولا ماكسون، شوكولا وحده اخرى. هذه رائعة بزاف بزاف. شهيتكم في الجنة. نقول لولدي عقبال كل عام ان شاء الله، ربي يحفظك ويخليك ويسجيك وينجحك في قرايتك ان شاء الله يا ربي. ما تنساونيش بالضغط على زر ال j'aime، اللي عجبته الوصفة يدير لي abonner و partagez les vidéos باش يمشوا، و les commentaires باش تبوسوني شوية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.